السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طلبة من جديد. دونك كما قلنا غادي نكملو ليكزام ديال 2020 2019 ديال دار المراز. دونك رانا صايبنا لابارتي الاولى، دونك بقاتنا هاد لابارتي الثانية. شنو قال لك اسيدي؟ اون اسيميل بار لا سويت لا ريلاسيون ديسبيرسيون ديفونون لونجيتودينال او موديل دو ديباي. صافي متفقين؟ دونك هنا خدامين موديل ديباي اوميغا كتساوي في اس كا. دونك قال لك اسيدي اول سؤال ابارتير دي كونديسيون او ليميت بيريوديك ديتيرميني لا دونسيتي ديتا دون ليسباس دي كا. هذه هي جي كا. دونك هذه هي لا دونسيتي ديتا دون ليسباس دي كا، ومن بعد عطينا دون ليسباس دي فريكونس جي دو. دونك الدراري ندوزو باش نشوفو كيفاش در السؤال. دونك اسيدي هادشي اللي كاين. دونك عندكم هي هادي. دونك الدراري كونديسيون ليميت بيريوديك. دونك قلنا شنو؟ بسي دو اكس كتساوي لنا هي بسي دو اكس بلس ال افيك بسي دو اكس كتساوي كتكريا لنا على هاد لا فورم ا اكسبونسيال اي كا اكس. دونك نيشان هادي حتى هي. دونك هادي وهادي متساويين. دونك تجينا اكسبونسيال اي كا ال ايكال واحد. دونك كا ال كتساوي لنا دو بي ان. دونك كا شنو كتجينا؟ دو بي سور ال في الان. دونك جيت كا شنو كتساوي لنا؟ هي ديد ان سور ديد كا. دونك كتجينا هي ال سور دو بي. متفقين؟ دونك عاود فان دابا بغينا جيد ني. دونك ما يمكنليش نحسب جيد ني تندوز من هاد جيد اوميغا. دونك باسكو عندي هنايا عندي شنو؟ عندي في اس اوميغا كتساوي لنا هي في اس كا. ما عنديش علاقه ما بين كا و ني. دونك عندي اوميغا و كا. دونك اسيدي عندنا كونديسيون ليميت بيريوديك. دونك اسيدي كتجينا هنايا جيد اوميغا ديد اوميغا كتساوي لنا هي جوج جيد كا ديد كا. متفقين؟ دونك انا عارف هادي عارف هداك الشيء الاخر. دونك شنو غتجيني هنايا؟ جيد اوميغا كتساوي لنا هي جوج جيد كا في ديد كا سور ديد اوميغا. دونك انا جو سي بلا ديد كا سور ديد اوميغا راه هي هادي. دونك فينك نتيا. دونك هادي الديريفي ديال ديد كا سور ديد اوميغا هي 1 سور في اس. دونك كنجي نعوضها و جو سي بلا راه جيت كا هي هادي ال سور دو بي مضروبه بديك الجوج. دونك جوج مع جوج كتمشي. دونك كنطيح في هاد لا غولاسيون. متفقين؟ هادي بوغ لا كيستيون الاولى انا خرجت جيد اوميغا. دونك دابا غادي يمكن لي نخرج جيد ني. متفقين؟ دونك جو سي كو جيد ني ديد ني كتساوي لنا هي جيد اوميغا ديد اوميغا افيك شنو؟ اوميغا كتساوي لنا هي دو بي نو. دونك اسيدي دي ديال اوميغا سيغ ديد نو كتساوي لنا دو بي. دونك جيد نو كتساوي لنا ال سيغ بي مضروبه في ان سيغ في اس مضروبه في هاد ديد ني ديد اوميغا سيغ ديد ني. دونك اللي هي دو بي. دونك البي مع البي كتمشي لنا. دونك كتجينا هي دو ال سيغ في اس. متفقين؟ دونك دابا ندوزو للسؤال 5. ديتيرميني لا فريكونس دو ديباي ديد نو نو ديال دي. سوي ديزولي. دونك باغ ديفينيسيون دونك ملي كنبغي نحسب هاد نيو دي شنو عندي؟ جيد ني كتساوي لنا هي لو نومبر دو ماي. دونك لو نومبر دونك لانتيغرال من 0 نيو دي نتاع جيد ني دي نو كتساوي لنا هي لو نومبر دو ماي ولا نومبر دو موتيف لو نومبر دو موتيف. دونك حنا قلنا في الاول شحال عندنا من اتوم؟ عندنا ان اتوم وكل ماي فيها دوز اتوم. دونك غتجينا هي ان سور دو. دونك هذه هي اللي خلطوا فيها الدراري بزاف وحتى انا خلطت فيها. دونك متفقين؟ دونك اسيدي غتجينا ان سور دو. دونك اسيدي ماشي مشكل غتجيك جيد نو كتجي كتعوض بها دو زيرو سور في اس. دونك غتخرج غتجيك هنايا ان سور دو. دونك ساهله. دونك هادي تعطينا نيو دي نيشان. دونك غتجينا نضرب في اس تطلع لهنايا نقسم على جوج في جوج اللي هي 4 ال. دونك غتجيني هاد الاخرى. متفقين؟ دونك هذا هو نيو دي. يلاه من بعد عاود فين غادي ندوز؟ قالك دوني سو فورم دانتيغرال ليكسبرسيون ديال لينيرجي U دو فيبراسيون دو ريزون. دونك كتجينا U دونك باغ ديفينيسيون هي هادي. دونك هادي هي الU باغ ديفينيسيون جيد ني ان ايطوال دي ني. دونك افيك هاد ني هي لا فالور موين ديال لينيرجي. دونك انا في الموديل ديال اينشتاين il donne par la relation h ni sur exponentielle h ni sur kbt ناقص واحد ديد نو. دونك الدراري اوتوماتيكمون شنو تنعرفو حنايا؟ تنعرفو اننا فاش كيكونوا فشي بروبليم بحال هذا كنمشي لهاد البلايص هادي وكنعوضها باكس. دونك اون بوز اكس كتساوي لنا هادي. دونك الدراري ديد نو كتساوي لنا هي كبي سور اش ديال اكس. دونك عاود فاني كتساوي لنا اكس كدا كدا كداشي. كتمشي عاود فين كتعوض بهاد اللعيبات هادو. دونك هنا الدراري خاصكم تعرفوا اننا خدامين تا ايكال زيرو. ني دي ني زيرو زيرو. دونك ملي ني كتكون كتساوي لنا زيرو اكس هي زيرو. ملي ني كتكون تساوي لنا ني دي دونك لا فريكونس دي باي. دونك اكس هي كنعطيو واحد اكس دي اللي كتساوي لنا هادشي. متفقين؟ دونك غادي نمشي غا كنعوض وصافي. دونك عندكم تغلطوا ليا في هاد التعويض. دونك غطيحوا في هاد لا غولاسيون. متفقين؟ ومن بعد غادي نقول لك عاد فين عطينا سي في.
دونك حتى هنايا قالك دوني سو فورم ديال واحد لانتيغرال ليكسبريسيون ديال لا شالور سي في اون ديدوير سون اكسبريسيون ا اوت تمبيراتور. صافي متفقين؟ دونك الطلبه عندنا سي في هي دي سور دي تي. دونك شوفوا معايا هنايا ملي كانت لي ملي لينيرجي، حيت الا فهمتوا هذه ما بقاش مشكل. لينيرجي ملي كنت هنايا اكسبريميها باش بالاكسبونسيال ديال اش نو سوا كا بي تي. صافي. دونك هنايا شوفوا لي هاد التيرم هذا واش شي حاجه كتعلق بلا تمبيراتور، ما عدا هذه هي التيرم، هذه هي الحاجه الوحيده اللي كتعلق. متفقين؟ شي الاخر نو ديبون با دو لا تمبيراتور. متفقين؟ دونك حتى ملي غادي نجي هنا لهاد الاكسبريسيون حتى حاجه ما كتعلق بلا تمبيراتور ما عدا هاد اللعيبات. دونك غادي نجي ندير الديريفي ديالها ولا هكا ديري بارابور هاد دي تي. متفقين؟ دونك هي هادي. دونك الدراري عاد تجيني هنايا كما كنعرف شي ان سور واحد اف دو اكس. دونك كتجينا هي اف دو اكس او كاري مضروبه في هاد الديريفي ديال دا زيرو ناقص الديريفي ديال هادشي. دونك هاد الاكس قلنا ديبون دو لا تمبيراتور اكس اكسبونسيال ديال اكس. متفقين؟ دونك الدراري اكس شنو هي دونك غتجيني ناقص اش نو سو كا بي تي او كاري. دونك في الاكسبونسيال دو اكس سيغ الاكسبونسيال دو اكس ناقص واحد. متفقين؟ دونك الطلبه غتجيني هي هادي. متفقين؟ دونك غادي نمشي نعوض سي في. دونك تو سامبلومون ساهله غتجيني هي هادي. صافي. دونك اسيدي من بعد قالك ا او تمبيراتور. ا او تمبيراتور حتى هي ساهله. ا او تمبيراتور دونك شنو هي او تمبيراتور؟ اكس شحال غتجينا اكس شحال كتساوي لنا اش نو سور كا بي تي. دونك طونفير زيرو. دونك اكسبونسيال ديال اكس هذا هو الديفلوبمون ديالها ملي الاكس كيمشي للزيرو هي واحد زائد اكس كدا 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 داكشي. متفقين؟ دونك عندي واحد غادي نجي نعوض هنايا واحد زائد اكس ناقص واحد. دونك الواحد مع واحد كيمشي لنا تبقى لنا اكس او كاري. عاود فان هنايا شنو عاد تجيني هنا عاود فان نعوض بواحد. دونك غتجيني اكس او كاري مع اكس او كاري. دونك غتحيد لنا هاد الاكس راني غلطت هنايا. متفقين الطلبه؟ دونك غتجيك هنايا تجيك اكس دي غتعوض باكس دي. دونك الدراري في هاد لو كالكيل دونك في الاخر تجيكم ان كا بي. صافي متفقين؟ هذه هي ديك لا غولاسيون ديال لا لوا كلاسيك ديال دو بوتي ايلون. متفقين؟ دونك حاولوا تصايبوا هاد الحساب غطيحوا في ان كا بي تي. من بعد الدراري قال لك دوني ليكسبريسيون ديال او باس تمبيراتور ديال الانرجي هي اون ديدوير سيل دو سي في اون فونكسيون دو لا تمبيراتور دي باي تيتا افيك اتاك تيتا شنو هي اش نو دي سور كا بي تي. وعطانا هاد ليكسبريسيون. دونك الدراري انا هاد ليكسبريسيون راه كاين في الانرجي. دونك انا نحسب الانرجي ومن بعد فاش نحسب الانرجي عاد تحسب لنا اللعيبه الاخرى. يلا شوفوا معايا كيفاش غادي ندير لها. فريمون الدراري لا فاتيغ. دونك اباس تمبيراتور دونك غادينا هي هادي. متفقين؟ دونك هنايا ديك اكس دي اللي كتساوي لنا اش دي سور كا بي تي غتمشي لنا اباس تمبيراتور. دونك غتمشي لنا لانفيني. دونك هذاك زيرو لانفيني غتجينا اكس دي دي اكس. دونك هي هادي راني كنت حاسبها. دونك باش طيح في هاد لانتيغرال دونك من زيرو لانفيني اكس دي كدا هو عطاني بي كاري سور 6. دونك غادي نجي نعوض بها هنايا. متفقين؟ و دونك غتجيني هي هادي كا بي تي كاري. دونك راني نقلتها. دونك غتجيني هي هادي. دونك الدراري هنا غاد في اس خاصني نحولها نكتبها اون فونكسيون ديال نيو دي. دونك راني كنت حاسب انا في اس ها هي. دونك فين هي راني كنت حاسب نيو دي ها هي. دونك غادي نعوض هاد في اس غتجيني هي 4 ال نيو دي سور ان. متفقين؟ دونك غنعوض بها في داك الاكسبريسيون باش تجيني. دونك راني نسيت ها هي. دونك هي هادي. دونك غتجيني هنا واحد الان. دونك غتجينا الدراري هنا دو زيل كدا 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 شي. دونك هاد الفي اس قلنا نعوضو بها ها هي غتجينا هي دي. دونك غتجينا سيدي بي كاري مقسوم على 12 ان كا بي تي كاري سيغ تيتا. متفقين؟ دونك شنو هو هنا غتجيني هنايا. دونك غتجينا الديريفي سي في كتساوي هي الديريفي ديال اي بارابور لا تمبيراتور. دونك غتجينا هاد جوج. دونك غتجينا هنا دو بي كاري كدا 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 شي. دونك في الاخر شنو كتجينا سي في كتساوي بي كاري على 6 ان كا بي تي مضروبه في تي سور تيتا.